وهو ديما طبياني كحلة من كل جهة مخلطة لي، ماتت الخليقة وخلت له عايتت بناتي ربي في هاي بسببهم وبحرت له راح حصل زوج ما بغاوش يتزوجوا له هاي وصغيرة تعاند فيهم علاش مسكين حرنوا له وهو غير يساعد فيهم. الناس تعيط له بوضو وهو ديما طافيان كحلة ديما وما بين الضوي من كل جهة مخلطة عليه. ضوية سي بوضو هادي نحط عليك هادي هاك. الله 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 راك عاد مازال ما غطسش يا ودي مازال الضوية، انا عاد نتمنظر. روح غطس غطس كرعيك باش تخفاف شوية، راك ثقيلة خلاطه شرك يا ودي غير شميتي ريحة البحر يا طاوية، خفافيت خفافيت يا اختي خفافيت. اخويا انا اللي راهي غايدتني وخالعتني غير مسعوده، نطلب فيها ونعاون وما نروحش، حوجي شدنا لها يا ضاويه يا ضاويه. يا ودي اختك من مسعوده هذيك اللي هنكوشه، يا رانا vacances خلاص نشرك رانا vacances، خلينا نتنعموا يا سيدي نيشان. والله الا الهوا مليح والبحر راه غاية. بودو واك ما قلت لنسابك باللي رانا في البحر ويجي يطيحوا علينا هنايا، انا ماني مع من تلعبي نلعب لهم انايا. هاودك حمزة شافني قال لي وراكم رايحين في تيميمون vacances، قلت له بغيت تجي معايا مرحبا بك، قال لي لا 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 الحمال يا بروحه باش يلحقني. مليحة كي قلت له تيميمون بعث له مليحة. هيا شوف يا الضويه، سي بوضو يضرب الحوت وعباس يقعد في ال village يموت يموت. هيا بسم الله بسم الله بسم الله. ها مالك لا سلام لا كلام، ها مالك اخويا راك مشنف علينا ولا كيفاش هادي مشنف هادي؟ هاو هذا السي بوضو وهذا نهار عرس بنته يحبسني في السجن ويدير كارنات وتقول لي ما تشنفش. هاودي ها كان يزعق معاك يا سيدي، كيما كان يزعق معايا او يزعق معايا وطلق عليا الكلاب، زعما انا غادي نخسر العرس بنت. على بالك باللي هو في البحر vacances ويدير في باله باللي غادي نطلق عليه missile قوي. اروح اروح اسيدي عندي شوية دواره الله يرحم الوالد. حميد ما كان لا دواره لا والو، هذا سي بوضو حبيبك تبغيه ويبغيك، قول له يحرز روحه مني، انا ماشي طالقه ماشي. المال هذا ياكلك ولا ماله؟ هاودي يا سي عباس يا خويا راك مكثر بزاف اخويا، ها برك انا من هذا الخبارات وهذا باقي نقول لك غير حاجة اخويا ونمشي، هذا ما كان. واش هذاك صاحبك هذاك بوضو راح تخير طالق روحك كي جربوه هكا في البحر والناس تضحك عليه وتعيب عليه. سبحان الله يا ودي وانت دخلك؟ انا ثاني غادي نطلق مرأة ونروح للبحر وندخلوها، هذا حوت هذا شوي هذا، هيا ومن بعد. كيما دراهمك مش كيما ذاك الطماع، ها طمع في نسيبه. سبحان الله، والله العظيم لا راني باقي مخلوع. سبحان الله، راح للبحر ما طلقتوه، راح للغابه ما طلقتوه. يا خويا وانتم ايش دخلكم؟ وتجي عليه وياكل دراهمه، يا بغيتو تاكلونا بن عمي، قيلونا سيدي قيلونا. شوف اقعد تما، ها اقعد تما الفاكهة. يا قوم كي دايرين هنا. الله يدومها يا سيدي، الله يدومها. سي بوضو. والضويه. عجبك الهوا تاع البحر؟ شنو نقول لك الضويه، شوفي هو نقي وزين يا سيدي. شوف شو قلت عليها اليوم، ما نقلوش الزيت بزاف، كوليسترول وكل شيء راك عارف. انا قلت اليوم نديرها في الكوشة. ديريها في الكوشة بالدهان وكثري الليم كثري الليم كثري الليم، ندخلوها غير حوت حوت ضربويا. راني نشم ريحه ال village. ريحه ال village؟ مالك اسيدي طروشت ولا مالك؟ كيف ريحه ال village هذه؟ يا رانا vacances، نسى ال village نساه. ضويا يخلق من الشباب باه. يا هما هو واه هادو شو جابهم هادو؟ راحوا les vacances، راحوا les vacances. Bonjour، كي راكم؟ شنو راكم ديروا منه؟ جايب لك بنتك عروسه جديدة قلت تجي كومبي مع سيبي. عاودي وين تكومبي يا صاحبي، وين تكومبي؟ كيف غادي تكومبي هادي؟ بصح حاجة شابه. مالك غتغروه ان شاء الله. ريحه الحوت؟ لا حورك حدا البحر، هو بيسير تشم ريحه الحوت. لا. هذا الطبيب وصاني قال لي البحر مليح للريماتيز، قال لي سكر كوليسترول ولا كوليسترول. يا مرحبا دخلوا بلاش نلقوا الحوت هاد الايام تهرب. والحال بان بويا هذاك كاع العام وهي تقود فيه من ودنيه. ونزيدك حاجة خالتي، ماشي عم هداهم للبحر، بويا هو اللي داهم للبحر. هذيك العرضة تاع النحو ما عرضوهاليش، انا بروحي ما نروحش. على بالك انه كان رحت براس امي العزيزة في هذاك القبر. خالتي دوك شوية ونعاود لك. صح خير، كي راكي دايرة؟ خير والربح على بجي عام كيما مداري. يا ودي غير سكتي، راه ضاهدني الجوع والخدمة راهي عندي لهنا في la clinique. هي كاش فطور ولا فطور؟ اليوم درت لك واحدة المفاجاة. ايوه، روح للكوزينه في الطابله تلقاها مغطيه بالسربيته. يا نموت على المفاجآت، ها الهضرة. راك مخلوع، الخلعة راها باينة في وجهك. لا راني غير مخلوع، راني مخلوج. 20 حبه بيض خسرتها غير باش خرج لك هذوك العينين. لا خرجوا العينين، خرجوا. ها لويزا البيض البيض البيض. انا عندي سجنه تاع بيض في كرشيه الاخرى. الصباح وانا واقفة في الكوزينة نقي في البطاطا ونقلي فيها في الزيت، وشحال باش خرج لك هذوك العينين تاع البيض. على بالي بلي من الصباح وانت تنقي وطيبي والبيض البيض، بصح على بالك دوك شغل المسرحية غير هي بدلي شوية ديكور في مدورار هذاك. بدلتها ماشي كاع كيما تاع مداري. صح شوفي العشية غادي نجيب شوية سقايط ونديرو عشاء واحد اخر. صح؟ ها هيا ما تبكيش. ها شوفي ضحكتي هذيك الضحكة هذيك. ايوا صاي راكي يصير. هيا جمال غادي نخليها الوحشة ونحمل. مرحبا بكم احبابي. يا سيدي والله كي شفتكم لا فرحت. الله يسلمك، الله يسلمك سي بوضو. الله يسلمك. هاي بسم الله، ها بسم الله، ها بسم الله سيدي، بسم الله. تكلفتي عليا بشوية. لا زينب الحوت كوليسترول. غلطتي بنتي، غلطتي. مليح، حط مليح. حطي لها السلطة. voilà. عمي سلطة مليحة مليحة، تقلع الشحم والزيوتات. الله يسلمك. سمحونا والله لا الحوت غير تاعنا زعما الله غالب طحتوا علينا. هذا بشيء والله العظيم. سي بوضو انا نقلع حقي وحق زينب. لا مرتي ما تبغيش الحوت. انا خيك هذه حميها اللي بالك يجوع في الليل. صح. هيا بصحتكم. هذه ما دخلتكم، انا درنا لكم غير حاجة خفيفة، على بالي غادي تروحوا وخفنا نقطع عليكم الظلمة، ياكلوا باش تصدوا. ما قلنا لكش programme، انا قاعدين حنايا. وين تقعد؟ حنا جايبين زوج كوفيرطات، وين ترقد؟ ها كوفيرتات خاف علينا حنا، ما نبردوش حنايا، انا نرقدو بقاشنا، المهم فوتو vacances مع نسابنا، ولا شي قال بويا. وسيد الطبيب شتا قال لي؟ حقاش قال لك؟ قال لي الروماتيزم، قال لي روح اردم روح من الرملة. دير الحاجة مع الشيطان، مشينا راك غلط، الرملة في الصحراء تجي حامية. كيف كيف؟ هذه ماشي كيف كيف، هنا الحوت والصوالح على الشيطان الحاج. هيا كل باش كيتصدوا، خف خف كل. هيا بويا ريح انتيا باش تبرونزي تدي la couleur، انا نضرب غطسه ونجي. البحر غدار راه يدي غير العوام. ها لا حوتيت لا روجيج voilà. من عمي انا خليتها هذه. دير الليم، دير الليم، دير الليم. الليم على خاصني الشربات. هيا طلع في سي بوضو. وعلى عندك الصح، الحوت اللي فيه كوليسترول هذه ولا كيقولوا له، الفاكهة اللي ما فيهاش. سير هاك هاك والله اسيدي، والله ما طيح فيك الشك كاع. يقول روح ضويه. خويا تلوج حاجاتك. شوف قبل ما نقول لك والله ما نسمح لك الا ما عندكش كاين carnet. عاودي نعاد الشيطان، قول لي شحال جات. 72000. هاك خويا. الله يعيشك يا رحم والديك. قبل ما ننسى غدوه ان شاء الله عندنا un plat spécial frites. حبس عليا برحمة الوالدين، déjà راني معمر فريت. شكون اللي هضر على الفريت؟ يا قلت لك فريك. فريك صح، خلي لي حقي غدوه ان شاء الله. عليا جلول صرف خويا. ما عنديش. خليها صايب يرحم والديك. سي بوضو هو هذا الحوت كتنتنا وما يجيش ولا مازال. انا جايبه من البحر للمقلق، انا كنت مفرح حسابي غادي تضربوا غير الفري اليوم. انا نقول لك عمي بوضو كبير وكاع يستقلي هنا في les angines، parce que راني ناكل الباب تاع الكسرة والحليب باش نفوته، خلينا من الشوك. انا عارفك. انتم السوبيه والعموميه والناس الزينين. الله يسلمك. تستاهلوا. الله يسلمك. ضويه جيبي la surprise. جيبي من الحوت، جيبي شوية عليكم الشجرة. شد عليا مغارب فرك. سامحوني اللي ما كان. بسم الله بسم الله بسم الله. عرفت هذا الحوت بالمغرف؟ انا تاكلوا كي الفلو. هذا شنو؟ هذه c'est la soupe de محمصه. بصح المحمصه عاوتاني هنا لحقتنا محمصه بيت complet معانا بويا. انا قعدت نخمم سي حمزة، اش قعدت نقول في راسي؟ قلت نفكركم بالتقاليد والعادات ونفكركم بال village، راك فاهم؟ كولوا بصحتكم، كولوا دوك نجيب لكم ال dessert، كولوا. محمصه بويا ما تكرهش، هذا بالعاني بوضو راه يدير لنا فيها صوالح باش نكرهو. انا يحط لي الرملة في الكسرة ناكلها، والمحمصه لحقت لي حتى لهنا. تشوف بصح المحمصه مليحة ياك. راك تشوف. عاتشو شوية بويا، عاتشو شوية. بصح كوب لي هنا، كوب كوب. الحاج الحاج حبس مشي انت. مليحة مليحة. حتى. تخلط ابويا وراني في زريبه هنا والله وراني. بويا مالك مازال ما رقدتش؟ في النهار يبان لي دوك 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 دوك، وفي الليل الدواء pharmacien. عند بغيت نسقسيك يا بنتي، راجلك ما يخسرش كرعيه؟ تقولي الضب هذا قد حدايا. خلط بنتي خلط. هاو بويا اش باغي ندير صاي والفت. ليا جبتيهم يا بنتي، ليا تساليني يا بنتي الغبينه، ليا جبتيهم ليا بنتي ليا. انا غادي نرقد على شط البحر بنتي ما قدي. راستك والدفا وتروح للبرد والموجه. يا شنو نقول لك يا زينب بنتي، يا الموجه ولا واخا اللي تقولوا نخبطها بكاس حشم. اسمح لي. شفتيني تقولي اسمح لي. بسم الله الرحمن الرحيم. سي بوضو مالك مازال ما رقدش؟ كيف نرقد؟ وين نرقد؟ راني بيت permanence، وين نرقد؟ موتي واحد يشخر، واحد يزعبط، يهضر في الليل، هبل تحسبي مهابيل هذوك شي بني ادم. وانت ما رقدتيش؟ كي نرقد كيش؟ انا ما غفلت عيني شوية تنسمع في الهضرة. والخيال غادي غير هما مديرين السيليبر راهم دايرينها، هذا ماشي vacances، هذا la souffrance. ادخل اخلاط شرك البرد راه برا دوك تمرض. وين ندخل يا الضاويه؟ يا البرد ولا هما. يا ترقدي صبحي على خير، صبحي على خير الضاويه. نلعب نهار التالي تاعكم تحشموش. هيا بويا هيا، والله يديك مليح اوليدي. عييت. ما تعياش، ها راك صغير انت. هاك عاود روح بالبحر يجوع. نقول لك مازال. هاي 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 هاي. سي بوضو والضويه كلشي راه واجد. شوفي الضويه، شوفي شوفي، ها شوفي عليك. عليك زوج وعرين. انا نبغوكم. هذا ماشي يديروا في ال sport، هذا راهم ينرفوا فيا، راهم يغلغلوا فيا، طلعوا لي في la tension. انا نقول لك كما قال لك الصامت يغلب القبيح. ما تغلغلنيش يا سي بوضو، راني ساكته وحشمانه منك. هادو فتحوا، انا بروحي راني حاسه روحي كي شغل راني في الدار. هما لا كلش ضربوا كلش. شوف فيا شوف فيا، الله يهديك مازال. ولي هنا عند بوضو ما كان لا ريجيم لا والو. صحيح صحيح. شوف كي راهم فرحان. انا هكا ما فهمتش. قال لك خاصها الهمهم الهمهم، راهم غير ياكلوا الرقاد، كاش فايده كاش ما يصرفوا. ياكل السم اللي يقسمه ان شاء الله. قولي ضاويه شا كي داير الفطور اليوم؟ الحوت اللي جبته طيبته. سمعي الحوت من اليوم ما تزيديش ديري الحوت، كطيب داك ال pain cassé، كتري pain cassé pain cassé pain cassé باش نكاسيهم ويروحوا. مشان عندك الصح. موت غادي هنا يموت. هاو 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 ها طلعوا تفطروا، ارواحوا ارواحوا. هاي عيطنا ناكل مليح. هاي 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 الراجل ان شاء الله الراجل. هاي ويا خي. مساء الخير، اهلا بك. اهلا، لاباس؟ ça va؟ مليح؟ الحمد لله. واش نجمو نعاونوك فضلك؟ هنا راني ضيف لك. عند واحد داير شاشيه حمراء. brun طويل. راه لعنا بزاف sa famille. انا معاهم انا. الله يبارك، اهلا بك. Voulez le voir؟ وانت شكون؟ Je suis directeur du village. وصلت لعنده؟ ماذا بك؟ تفضل. كي راك شوية؟ Ça va؟ لاباس معايا؟ الحمد لله لاباس. ماش نخزر فيك انا، ماش نخزر فيك، نخزر فيها الطبسي هذا داير لنا كوفريطه بن عمي على تصدره. ولهذا مشي نعمة ربي. ها ما سمعوك داخلين عليه لاص دوز لاص دوز الطبسي والحستوه وقاعد تهضر لي انا دروك. طبطي بالله زينب نوضي عليه نوضي. لا لا الله يحيي عندنا. نوض نوض ودي نتاع نوض. يا ربي مشي 112. يتقرط عليا انا هنايا. عليك حاجة عاصي تفضل عليك المزوزي المزوزي. انا زعفان انا زعفان توحشتكم. في ال village تاكل فيها السمش. سلم على ابوك سلم على ابوك. الحمد لله اللي جيت. بصح راكم حاكمينها غاية هنايا. يهضر الامانة وهضروا. دوك تشوفها غير في التليفون. قول لي بين سقسيك. البحر ماشي بعيد منا. قولو مخطك تقلع هضره. تبغى تدخل دخل. الاكواريوم نلعب. تبعني تبعني اروح هنا. هيا تدخل اخي. هاي هاي تهلا في خوك رد بالك البحر. انتوما راكم vacances، حنا ما راناش vacances حنايا. ضافية شاكي داير المعشر. قول لمرت ولدك تقول لك كملي في بلاصتي. الحمد لله ولادي جاو ورانا كاع من المدين وهذو هما les vacances. الو الو يا جلالي، يا اخبارك؟ يا درا congé كيف فوته؟ يا تنجم تقول راني في ال colonie de vacances. يا ودي غبينه وغبينه كحلة، نهار اللي نجي راني فاهمك. يا ودي خطيني يا درا البنتوره. البنتوره واه البنتوره خرجت خضراء لا زرقاء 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 واه. اسمع الجلالي، يا جيب لي بنتار يكون مولا مهنة. البنتير تاعش بنتير؟ راني بنتير وحدي. هاو تعرف ولدك كل صباع بحرفه، ما بيا البنتوره ما بيا نوكل الدجاج، المهم كل شيء راني مريقله، راني واقف عليها ما تامنش عينيك. خير كي شغل خير من رزقي. الها بروحك ما تعمر راسك ما والو، راك عريس الها بروحك. هيا راني عريس، راني مع اصحاب ال vice ماشي راني عريس. هذه ها بنتر ها بنتر راق ويدر بركة من ال vice ها بنتر. عمي بوضو عمي بوضو اخويا اخويا راه خاطر. وين مالك وين؟ خرج نلعب هنا في البحر. وين راه وين؟ مليح حوجي انا اغرق وخر لا فيك وخر عليا. يا حوجي يا حوجي يا حوجي يا حوجي هذا مصيبة. يا حوجي يا حوجي هذا شكون يدبره شكون يدبره؟ مانيش عارف، هو صغير ما يعرفش. تزبابه تزبابه تحوس اخويا رحمني اخويا خايب ويا خايب. خويا شو جابك؟ الحقني بويا حمزة راه متغاشي وقيلا كثر من قطرة. بويا تتغاشي. حوجي انا وين نروح؟ واحد ممدود هنا وواحد لهيه. هذا ماشي vacances، هذه la souffrance. يا ربي خي. حوجي حوجي حوجي. الناس تعيط لبوضة هو ديما طافي عليه كحلة ديما من كل جهة مخلط عليه. الناس تعيط لبوضة هو ديما طافي عليه.